واخيرا الترند اللي دمر العالم بشكل مو طبيعي، حلا دبي، راح نجربه اليوم وراح نقيمه لكم. طبعا صايرة ثريد هي، والله ما اعرف، هذا نسوي له هيك هاي قدامكم، والله ما ادري، احنا نجرب ونشوف. هاي قدامكم ال pistachio، بس انا بالنسبة لي صارت ثريد يعني يمي ما عاد. خلينا نجربها ونقيمها لكم من 10. خلينا نشوف. وطعم الكاكاو كلش طيب، بس الشعرية يمكن احسها قوية. 3 من 10 تقييم. مو لين مايعة، بس طعمها يعني كلش عادي، والحلاوة مالتها قوية. ما اعرف عن ليش هذا الترند هيك يعني صار هوسه وبشكل مو طبيعي.